ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. ذلك هو الخسران المبين. يعبد الله على حرف، يرقب، يبغى بس خير ومصلحة بس، فإن وجد خيرا اطمأن به، وجد فتنة، وجد مشاكل، وجد حاجات، انقلب على وجهه، قلب على وجهه، ما يثبت. هذا ينافي الثبات المطلوب من المؤمن، فلا ينقلب عن هذا الثبات لا من أجل الدنيا ولا من أجل الفتنة ولا من أجل هذا أو ذاك، يثبت. وإن تزلزلت الجبال وإن عصفت العواصف فيثبت على الحق. الذي يريد الله به خيرا يثبت على الحق، ولو توالت زمر الأعداء وتوالت الفتن وهبت الأعاصير والزلازل لا يتزحزح، حتى إن الرسول حكى إن من قبلنا كان يؤتى المؤمن فيوضع السيف على رأسه فيشق بنصفين لا يصده ذلك عن دينه، ولا يغريه المال، ولا تخيفه السيوف، ولا تخيفه التهديدات، ولا تغريه المطامع والأطماع، ولا شيء. يضع الدنيا تحت قدميه ويضع الفتن كلها تحت قدميه، وفي سبيل الله ما لقيت. كل ما يلقاه من أذى يعتقد أن الله سبحانه وتعالى يحبه. إذا أحب الله قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط.